هذا منو؟ انا هذا؟ مو اني، لا لا مو اني، خاف غيري. تأكد يعني مو اني، مو اني، خاف غيري، مو اني. تأكد، خاف لاقيهن شي، خاف وحدة تشبهني. مو اني، خاف غيري. كاف كلبت. سلمت ما سلمت، قضيتها مو اني وخاف غيري وخاف انت. تحدي البرتغال، برتغال، برتغال لو برتقال، برتقال. انا من جماعة اللي يشيل الاغ يخلي اغ، انت هم هيك لو لا؟ المهم تحدي اكمل هاي البرتقالة خلال 6 اشهر. بسم الله. والله اكره البرتقال، مو اكرهه، اكره من اكله. البرتقال احبه بس اكره من اكله. شلون اوصف لك؟ انا احب البرتقال، ما عندي، عادي طعمه طيب وهاي، بس اكرهه من اكله، اكره من اكله، احبه هو. المهم يدبك هو من هاي السالفة. يا عيني عود ليش الناس الكبار يسمون اللون الاخضر يسمونه ازرق؟ لازم واحد من اهلكم هيك يسمي الازرق اخضر، الاخضر ازرق. يقول لك شنو هاي الزرقاء؟ شيلها. هو بالقوة يتقشر. لا حرامات لو لاعبين بيها هيك. كلها مسويتها هاي. شيل برتقالتين ويظل يسوي هيك، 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 هيك. ماكو واحد ما مسويهن. يا البرتغالة، يا البرتقالة، عذبت حالة. ويا هو؟ يا يابي. هاي اكره هيك، اكره الشعور. انا نسيت ما جبت السكينة. المهم تقشيره على الطريقة العادية. هذا نوكل لو ما نوكل؟ نذبه. هذا اكبر تحدي باليوتيوب راح يصير. وين اكو واحد ياكل برتقالة كاملة؟ نذب هذا. حاول نقلل المعدة لان ما تنوكل. هاي نذبها. صدق لو مسوين تحدي اعرف ذني ايش كم شيف بيه. شوف كرار ليش تستعجل؟ يا اخي لا تستعجل، على كيفك، وحده وحده. قبل طبيت بالموضوع قشرتها على كيفك. لا لعبنا لا حسبنا لا سوي، قبل تحدي متوازي على التحدي. يقول ماكو تحديات. كافي. على الاقل روح اجيب لك سكينه، مو جاي تقشر هيجي. اكرهها واحبها واحبها واكرهها. شو انت مضرب؟ لو تحبها لا تكرهها. اي قشر قشر، اي اي قشر قشر. ما كلها برتقاله، ما تستحي؟ مو عيب عليك قدام العالم انه. شي يقشرها هاي ابو دايد دبقت. انا من هاي السالفه اكره البرتقال. البرتقال اكو دوله اسمها البرتغال، ما ادري البرتقال والله ما ادري. يا يابي مو خوش سالفه، يمكن تورطت. يصير واحد ينسحب، يصير شنو اجباري. هسه اقدر احفظ الفيديو، احفظ الفيديو، لا امسح الفيديو واسوي غير حلقه وما حد يدري. مو ولا ترى تدرون شنو قابل هو بث لا حد يحكي. غلس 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 يا معود بلحه. ما طلعت برتغالي كافي. هذا يجزق يا ابوي. مرات انا ما اكل برتغال لان اتذكر هيك راح يصير بيه من اكل. هسه بعد من راح افتحها هيك. بسم الله. نوب ينفط هذا هيك، يطلع منه مي. سبحان الله، هاي برتغالة ما بيها حب، بذور. تم تسوون حب لو بذور لو نوى؟ النوى يمكن بس مال التمر، مو صحيح؟ والله ما ادري. هذا شنو هذا؟ ما بيها بذور. بسم الله. اكو برتقال سايب بيها، هاي لقيت وحده بيها بذور. اكو برتقاله تاكلها دوم ولا بذره ولا حبايه. المهم ذيك يعني تلقى خواتها اللي بالشجره هم هيك كلن ما بيهن، لو اكو بيهن واكو ما بيهن، ما اعرف. سؤال محيرني. واذا كلهن ما بيهن شلون يكاثرونهن؟ هاي من ما عندك شغل وعمل تقعد تجيب لك برتقال افضل تفلس بيها على راحتك. لا والله مو برتقال، هي كنت تدري شني؟ كن تمر يابس. شايفين التمر اليابس؟ بسم الله. تقعد العصرية وتظل تفلس تفلس، هو تقرط بيه يابس. لو تفاح، تفاحات صغير الاخضر وترش فوقه ملح يبوي. وذا ليمندوزي بعد احسن. واسمه ليمندوزي لو لا مندوزي لو مندوزي، شو تسمونه؟ انا اسميه ليمندوزي. زين هو الليمندوزي منين جاي؟ يمكن هذا خليط من الشكر والطحين صار لامندوزي، صحيح؟ ها وصلنا للفقرة اللي اكرهها، هيك من هاي بعد مي. المهم سوي لكم مونتاج قبل يسرع الفيديو. شو مونتاج يخبل. شعبالكم لعداكم بدون مونتاج؟ خاف تملون من المقطع اثناء ما جاي اكل هيك يعني. تحدي يخبل. وصلوا هذا 100,000 like واسوي لكم جزء ثاني اكل برتقاله ونص، لو برتقالتين برتقالتين. هاي قلنا بيها ما بيها بذور، طلعت كومه بذور. ايش قد اكثر عدد ماكلين برتقال؟ صدق اذا واحد من اول يوم صار مثلا اني من اول يوم صرت لحد هاي اللحظه ايش كم برتقاله ماكل؟ يمكن يطلعن يجوز هيجي تقريبا 10 قواني هيجي جاي اتخيلهن، وش ما ادري اني بس اقول يعني يجوز يطلع 10 قواني، يجوز 20، يجوز 100، يجوز قونيتين. صحيح؟ انا اقيمهن 15 قونية. انتوا ايش قد تقيمون؟ ايش كم قونية ماكلين؟ بعد صار بيه من هاي اكره البرتغال. هسه تعال لازم تروح تغسل، ما بيها مجال، وما تقدر تلزم لك ما تقدر تلزم لك شيء. وين وصلنا؟ هاي ما عندنا شيء. فزت بالتحدي، وان شاء الله الفيديو ما عجبكم، واذا عجبكم حرامات يعني. ايه يعني ويعني يعني ويعني دي كافي. لا صدق وصلنا هذا الفيديو 100,000 like واكل لكم برتقالتين. خوش حكي، خوش حكي. ها عمي شو تقول؟ شو صح لو غلط؟ شباب اللي يسولف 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 ويا غيرك هو، وفجأة يندار عليك. ها عمي حكيت صح لو غلط؟ ها عمي شو تقول؟ رحمة والديك عمي انا ما ادري بالسالفة شنو. انت ما تريد تسوي نفسك كل شيء ما تدري، لازم تجاوبه تقول له اي صحيح والله، اي اي اي. ايش ما ادري ايش عليه يعني. روح ذاك يقول له حكيت صح لو غلط، هو طبعا راح يقول لك لا. تجي عليه ها عمي حكيت صح لو غلط؟ غلط غلط، لا تقول لي، لا تسالني بعد، ولا تسالني قل له غلط. خوش؟ وانت هم اللي يقول لكم قل له غلط، قل له ما ادري، قل له ما ادري ايش قلت لي. والله هاد الدبق ليش هيك يخلي الصابع بالقوة تنفتح؟ يلزق. هاي اذا تاكلون اكله دسمة، الباكه وهاي السوالف، يا الباكه من تاكلها هيك ايدك تصير، تغسل وترجع هم هيك، تغسل وترجع هم هيك. والله انا مرات اوصل 3 مرات اغسل وتبقى تلعب نفسي هيك، بدي اترسني تراب وهيك على مد امنع هاي تصير بيه. المهم ما ادري شنو. المهم اذا صارت بيك غسلت مرتين 3 وبقت هاي، دين فازلين وسوي ادهن ايديك، هاي هي تروح. يلا عيني وصلنا نهاية الحلقة، وان شاء الله تكون اكد وارجع واقول ان شاء الله ما عجبتكم، على اساس هي عجبتكم. هسه عجبتكم ما عجبتكم، المهم انت باوع لها، عجبتك اهلا وسهلا، ما عجبتك عادي ما مجبور تكمل الحلقة ولو احنا خلصنا. وهاي لا تخلوا لا like ولا dislike ولا تعليق ولا مشاركة ولا شنو هن بعد. هاي يمكن يا بتخلي ما تخلي انا يا مالتي في مال الله.